متزوجة؟ نعم. خبري زوجك. قولي له حبيبي، رجلي، قلبي الجميل، صديقاتي كلهن جايات اليوم يمي للبيت. اطلع اتسوق. هو يوميا اقول له حبيبي. اي يوميا. والمسواق هواي، عدد لي انت والغالي. يلا يلا. اي وهو ترى فشل. يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. يلا افتحي مايك، اسمع التغريدات، اسمع الحب والجمال. الو، ها حبيبي شلونك؟ حبيبي اسمع حبيبي. اقول لك صديقاتي جايات يمي خطار بالبيت، يريدن العشاء. من هذا؟ صديقاتي خطار 10 جايات، هن 10. منين؟ صديقاتي يعني هسه اقول لك كمية تعرفت عليهم هسه بالمول. كباب وكبه. كباب وكبه. انا طالع خارج العراق هسه. طالع خارج العراق. شو وقت سافرت؟ من سمعت بالعشاء؟ السلام عليكم، شلونك اخويا هشام؟ حبيبي هلا بيك. احنا قناة سامرة الفضائية، برنامج يوم كلش فقره موبايلك. اليوم دخلوا بالفقره بها جراءه انه تعزم صديقاتها، وانت ما شاء الله طلعت مسافر، بس انت ما مسافر، انت تطفر السالفة لان طالع ويا صاحبتك، فهاك هاي زوجتك.